من وراء الدرس ديال لي تيب دي فراز عاد ندوزو دابا ليكزارسيس اللي كاين عندنا في الكتاب. الصفحه 15 اللي هي الصفحه 15. Premier exercice, je manipule et je réfléchis. Quelle est la phrase qui exprime un sentiment? Par quoi se termine-t-elle? شنو هي قلنا لا فراز اللي كتعبر لينا على واحد السونتيمون وباش كتنتهي؟ شنو هي لا فراز اللي كتعبر لنا على السونتيمون par quoi se termine باش كتنتهي؟ ندوزو نرجعوا للدرس. شنو هي لا فراز كي exprime sentiment؟ عندنا لا فراز كي exprime sentiment هي لا فراز الجمله التعجبيه لا فراز exclamative و se termine par une point d'exclamation. يعني كلشي كاين في الدرس. عندنا هنايا الجواب ديالها هي لا فراز exclamatif ou se termine par une point d'exclamation. Quelle est la phrase pose une question ou par quoi se termine-t-elle? شنو هي لا فراز اللي كنطرحوا بها السؤال وباش كتنتهي؟ نرجعوا للدرس عاوتاني. عندنا لا فراز اللي كتعبر لينا على واحد السؤال question ها question هنايا. شنو هي الجمله الاستفهاميه اللي هي لا فراز interrogative et se termine par une point d'interrogation. La phrase كتبوا P يعني la phrase interrogative ou se termine par قلنا علامة ديال الاستفهام. Troisième question اللي هي السؤال التالي souligne la phrase qu'il donne un ordre entoure celle qui déclare quelque chose. يعني غنرجعوا لهادو اللي هنايا فين هي اللي كتعطينا واحد لوردر. قلنا باش كتبدا نرجعوا للدرس نرجعوا للكور باش كتبدا خاصها تكون كتبدا ان فيرب. فين هي اللي كتبدا بان فيرب؟ لو بروفيسور فيرب لا يعني هذه ماشي ديال لوردر. tu هذا فيرب لا هذا سيجا يعني ماشي. rester هذا فيرب يعني هذه هي الجمله لامبيراتيف اللي هي il donne un ordre. نسطروا على هذه الجمله sur ce qui السؤال اللي تحت منه entoure celle qui déclare quelque chose او غادي ندوروا يعني غنديروا واحد الدائره على الجمله غنبقاو فيها الجمل اللي كديكلاري لنا واحد quelque chose. هاد الجمله اللي كديكلاري يعني جمله لا فراز ديكلاراتيف. لا فراز ديكلاراتيف قلنا كتعطينا واحد لانفورماسيون اللي هي معلومه و se termine par une point. فين هي اللي se termine par une point؟ عندنا هذه se termine par une point وهذه se termine par une point. هذه ديجا كتبدا فيرب يعني فراز امبيراتيف الوغ غتبقى علينا هذه هي اللي غندوروا عليها هي لا فراز ديكلاراتيف. ندوزو الاكزرسيس الثاني. je m'entraîne يعني أتدرب. indique le type de chaque phrase déclarative ولا interrogative ولا impératif لا exclamative. غادي تحدد لينا النوع ديال كل جملة. الجملة الأولى ne faites pas de bruit dans la classe. ne ou pas ديال la phrase négative alors غادي éliminer ou se terminer par une point. b ديال un verbe alors هذه راها باينه الا رجعتوا للدرس راه خصكم تكونوا عارفينها هي لا فراز impérative. برافو لا فراز impérative. عندنا les enfants grandissent vite. les enfants grandissent vite الاطفال كيكبروا دغيا. les enfants هذا شنو هو جروب نومينال سوجي وعندنا فيرب وعندنا كومبليمون. هذه كتنتهي سو تيرمين بار اون بوين وما بادياش بان فيرب الوغ كاين عندنا جوج ديال الانواع اللي كي سو تيرمين بار اون بوين. كاين عندنا لا فراز امبيراتيف ولا فراز ديكلاراتيف. هذه امبيراتيف حيت باديه فيرب هذه ما بادياش بفيرب الوغ فراز ديكلاراتيف. ندوزو دابا للسي. N'est-il pas gentil?
N'est-il pas gentil? عندنا se termine par une point d'interrogation. Alors une phrase interrogatif. Interrogatif. Que c'est bien écrit. Que c'est bien écrit. وعندنا كتسالي point d'exclamation. Alors phrase exclamative. Il a bien travaillé. Il a bien travaillé se termine par une point. باش كتبدا هادي اللي قلنا اللي كتنتهي ببوان كتنتهي بنقطه. كاين جوج ديال الانواع phrase impérative ولا phrase déclarative. لا phrase impérative كتفارق مع لا phrase déclarative حيت كتبدا بفيرب. هذا واش فيرب اللي باديه به؟ هذا السوجي هو il يعني phrase déclarative. كانوا هادو هما التمارين ديال لي تيب دي فراز ديال الكتاب ميزابرونتيساج ديال الفرنسيه، ماده الفرنسيه ديال السادس ابتدائي. كنتمنى تكونوا فهمتوا الدرس وفهمتوا التمارين اللي درت معكم، وبسلام عليكم الفيديو الجاي ان شاء الله.